السلام عليكم اخواني الطلبه، مرحبا بكم في هذا لا فيديو اللي غادي نشوفوا فيه ليكزارسيس نيميرو 14. بالنسبه لينونسي دو ليكزارسيس قالك ان élément x appartient à la troisième période et à la famille des chalcogènes de la classification périodique. La première question, donner la structure électronique de sa couche de valence. Deuxième question, donner les valeurs des nombres quantiques de sa couche de valence. Troisième question, représenter à l'aide des cases quantiques sa couche de valence. Combien d'électrons célibataires possède-t-il? Quatrième question, situer en termes de colonnes, de périodes et de blocs d'appartenance les éléments suivants. D'abord, غادي نبداو بالنسبة لأول كيستيون. قال لك دوني لا ستركتور دو سا كوش دو فالونس، يعني خصنا نعطيو لا كوش دو فالونس ديال هذاك ليليمون اكس. بالنسبة لاكس شنو تنعرفو عليه؟ تنعرفو عليه ان البيريود ديالو هو ان ايكال ا 4 عفوا 3، حيت قال لك تخوازيام بيريود، وعارفين عليه انه من لا فامي، يعني الكولون ديال لي كالكوجين. فوالا حتى لهنا مزيان. بالنسبه الان راه باينه بالنسبه لا فامي ديال لي كالكوجين، يعني ستركتور الكترونيك دو سا كوش دو فالونس كتكتب لنا على شكل ان اس 2 ان بي 4. راه سبق درناها في بالنسبه للكو بارتي ديال كلاسيفيكاسيون بيريوديك دي زيليمون. عرفنا لي كالكوجين ان لا كوش دو فالونس ديالهم هي هذه. بالنسبه لا كيستيون قال لك عطيني لا ستركتور الكترونيك دو سا كوش دو فالونس، يعني هي لا كوش دو فالونس. فوالا يعني هنايا غادي نجي هادو الا زديتهم مع بدياتهم شنو غادي يعطيوني؟ يعني هادو غادي نشد هنا ان غادي نعوضه هنا ب 3، يعني غتعطيني هي 3 زائد 2 3 بي 4. فوالا هذه هي لا ستركتور الكترونيك دو سا كوش دو فالونس. يعني بالنسبه للجواب ديالنا هو هذا لا كيستيون. دابا تخيل معايا انه جا وعطاك قال لك عطيني لا ستركتور الكترونيك ديال ليليمون اكس، يعني ان ليليمون اكس الزاد ديالو ايكال شحال؟ ما عارفينش. هنايا سهله، غادي تجي دير دو بوين 1 اس 2، غادي نبدا خدام ستركتور ديالي عادي حتى نوصل لا كوش دو فالونس ديالو، حيت لا كوش دو فالونس تكون هي الاخرى. 1 اس 2 2 اس 2 2 بي 6 3 اس 2. فوالا يعني انا وصلت لا كوش دو فالونس 3 بي 4. هذه هي لا كوش دو فالونس. اذا هذه هي لا ستركتور الكترونيك ديالو. بالنسبه الى بغيت نعرف الزاد، مثلا طلب مني الزاد، ساهله غنجبدو بواحد الطريقه اللي بسيطه. 2 بلس 2 هي 4 بلس 6 هي 10 12 16. فوالا يعني الزاد ديال هاد ليليمون اكس هو 16. بالنسبه لليليمون اكس اشنا هو القسميه ديالو؟ في الغالب ما كيطلبوش هاد الاسم ديالو، ما كيطلبوش. يعني في ليكزارسيس تيجي تيعطيك ليليمون اكس، تيقول لك واحد ليليمون اكس لواحد ليليمون ايكغيك، خليها هكا. كنتي عارف ليليمون بالضبط حطو هنايا، ما كنتيش عارفو ما تقربش ليه. غالبا الا طلبوا منك راه تيكون غير في لي دو بروميير لين في الطابلو بيريوديك. دابا غادي نخرجوا لا بروميير كيسيون بواحد الطريقه اخرى. يعني مثلا ما كتعرفش انت هادي تلفتي في ليكزامان، تلفتي شنو غادي دير؟ غادي تجي غادي ترسم الطابلو بيريوديك ديالك بالزربه. يعني فيه قلنا دو كولون هما هادو، اللي الاول كتكون خانه وحده، اللي الثاني كانوا فيه جوج، واللي الثالث تيكونوا فيه جوج. فوالا كنجر هذا كندير دي كولون هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. فوالا حتى لهنا مزيان. غادي نجي دابا هذا البلوك دي، غادي نرجع نرسم البلوك بي راه كيشبه لهذا، غير هو هنايا عندنا 6. يعني غادي نجي هنايا عندي ها هما دو لين فيه، يعني وعندي واحد ليليمون كاين هنايا. فوالا يعني لي كولون ديالي 1 2 3 4 5 6. فوالا ها هما، يعني طابلو بيريوديك كيترسم ليا على هذا الشكل.
بالنسبه للنيميروطاسيون ديال لي لين يعني ان منين كتجي كنبداوها من هنا ان ايكال 1 حنا بلا ما نديرو ديك 1 2 3 4 5 6 فوالا اكسيتيرا. هنايا نقدروا نديرو واحد النيميروطاسيون اخرى اللي كنا كنعرفو هما لي كوش نديرو كا ال ام ان او بي اكسيتيرا. فوالا يعني هنايا شنو يعني سواء تنستعمل هادو ولا تنستعمل ان ايكال 1 ان ايكال 2 ان ايكال 3. هنايا تنستعمل النيميروطاسيون ديال لي كولون تنبدا من 1 تنوصل حتى ل 18. واخا هادو كنديروهم بالارقام الرومانيه لكن من الاحسن تستعملوهم بارقام عاديه باش يجيكم بسيط حيت الارقام الرومانيه غالبا الطلبه اكثريه ما كيعرفوهمش. فاش كتقدر ترسم هاد الطابلو هذا كيبانوك بزاف ديال الحوايج. انت راك عارف ان الاول ديال لي غازغا الثاني ديال لي زالوجين والثالث ديال لي كالكوجين ها هما يعني هنايا. بالنسبه يعني هادوما لي كالكوجين. بالنسبه للبيريود هو عاطيني تروازيام بيريود يعني ان ايكال 3 يعني هو هذا. كنجي كندير تقاطع على ليمون اكس. بغيت نعرف الزاد ديال هاد ليليمون. الا بغيت نعرف الزاد سهله كنجي كنبدا نحسب كيف ما وريت لكم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. فوالا انا خرجت الزاد ديالو. فاش غنخرج الزاد ديالو نجي وندير لي ستركتور الكترونيك ونخرج لا كوش دو فالونس ديالي. يعني سواء تقدروا تستعملوا هاد الطريقه انكم ترسموا طابلو بيريوديك وتخرجوا منه اكس تخرجوا زد ديروا ليه لا ستركتور الكترونيك وتخرجوا لا كوش دو فالونس تعطيوها، ولا تستعملوا هذه. وبالنسبه ليا انا هذه هي السهله. يعني خصك غير تكون عارف لي فامي اللي عندك في الطابلو بيريوديك وكتجي كتخرجهم بهذه الطريقه. دابا بالنسبه للدوزيام كيسيون قال لك دوني لي فالور دي نومبر كوانتيك دو سا كوش دو فالونس. بالنسبه لي نومبر كوانتيك شنو هما لي نومبر كوانتيك اللي تنعرفو ان تنعرفو ال تنعرفو ام وتنعرفو اس. بالنسبه لام قلنا كنكتبو ام ولا ام ال، وبالنسبه لاس كنكتبو ام اس ولا اس. فوالا هادو راهم كيف كيف. دابا بالنسبه لان قلنا هو النومبر كوانتيك برينسيبال، نومبر كوانتيك سكوندير ولا ازيميتال، نومبر كوانتيك مانيتيك، نومبر كوانتيك دو سبين. دابا غادي نجي ونخدمو. قالك خرج ليا لي نومبر كوانتيك ديال لا كوش دو فالونس. بالنسبه لي نومبر كوانتيك شنو هما؟ عندي اول واحد غادي نبدا به هو ان. نومبر كوانتيك برينسيبال ايكال شحال من لا كوش دو فالونس غادي نخرجو ايكال ا 3. ها هو يعني 3 شنو غادي يعطيني؟ غادي يعطيني ال ايكال ا 0 حيت قلنا ال غادي يكون محصور بين 0 و ان موان 1. يعني ان ال ايكال 0 ولا ايكال ا 1 ولا ايكال ا 2. فوالا دابا ساليت مع الال. بالنسبه لهادو شنو سميناهم؟ كنا عطيناهم لي سامبل اس بي و دي. انا شنو عندي في لاكوش دو فالونس؟ عندي غير اس وعندي بي. يعني اس بي. بالنسبه للدي ما كاينش، اذا الدي غادي نحيدو عليا يعني راه ما محسوبش. فوالا غادي نحيد حتى هاد لي سامبل ها هما. دابا غادي ندوز لو نومبر كوانتيك مانيتيك. بالنسبه للنومبر كوانتيك مانيتيك ام ايكال شحال؟ قلنا ام تيكون محصور لينا بين شنو؟ بين موان ال وبين بليس ال. يعني ال شحال يعني ام شحال كتساوي هنايا؟ عندي ال موان ال 0 و موان بليس ال ايكال 0 يعني هي 0. هنا بالنسبه لل ايكال 1 شحال غتعطيني؟ يعني غتعطيني ام ايكال شحال؟ ايكال ا موان 1 ولا ام ايكال ا 0 ولا ام ايكال ا 1 يعني بليس 1. فوالا دابا ساليت. دابا شنو عندي؟ دابا خصني ندير بقى ليا الاخر لو نومبر كوانتيك دو سبين. بالنسبه للنومبر كوانتيك دو سبين كيفاش غادي ندير تنعرفو؟ ساهله. غادي تجي وغادي ترسم في الوسط
لي ريبريزونطاسيون ديال لي زوربيتال باغ دي كاز. قلنا كل اوربيتال عندها كاز. بالنسبه ل ال ايكال زيرو شحال عطاتني من اوربيتال؟ عطاتني وحده هي هذه اللي هي اس. بالنسبه ل ال ايكال 1 شحال عطاتني من اوربيتال؟ فيها 3 1 2 3. فوالا يعني موان 1 0 1 يعني بي اكس بي ايكغيك بي زد. بالنسبه لهادو غادي نفرق عليهم دابا لي زيليكترون. لي زيليكترون كيفاش غادي نفرقهم؟ غنفرقهم من هنا. يعني 3 اس 2 يعني اس هازه جوج ديال لي زيليكترون. فين هي اس؟ هي هادي. يعني جوج ديال لي زيليكترون، واحد للفوق كنجي كندير واحد لتحت على حساب السبين. اللي الاول تيكون يشوف الفوق والثاني اللي تيتبعو تيكون يشوف لتحت. بالنسبه ل 3 بي 4 يعني بي هازه 4 ديال لي زيليكترون. فين هي بي؟ هي هادي. عطاتني 3 اوربيتال. واحد غادي يكون عندي السبين ديالو يشوف الفوق هكا الثاني حتى هو غادي يكون السبين ديالو يشوف الفوق 2. الثالث غادي يكون يشوف الفوق حتى هو 3. شحال باقي خاصني واحد. تنرجع لهنا وكندير واحد هكا. راه الا مشيتي ودرتيه حتى هو كيشوف للفوق، مثلا مشيتي درتي واحد هنايا هكا، هادي راه خاطئه. صافي دخلتي هادو تيشوفوا للفوق، تتفرقوا بالتساوي وكترجع كتبدا عاوتاني من هنا. وكان عندي واحد اخر غادي نديرو هنايا. انا عندي غير 4 وما هادو 4. فوالا دابا السبين غنخدمو دابا على السبين. ام ايكال زيرو واش عطاتنا لوربيتال اس. يعني هنايا فيها دو زيليكترون، واحد تيشوف فوق واحد تيشوف تحت. يعني هو اللي تيشوف فوق شنو؟ يعني اس ايكال ا بلس ان دومي اي اس ايكال ا موان ان دومي. حيت قلنا السبين عندها جوج ديال لي نومبر، اما تتكون تساوي بلس ان دومي ولا موان ان دومي، ما عندكش شي حاجه اخرى. دابا هنايا غادي نجي وغادي ندوز لوربيتال الاولى. لوربيتال الاولى اللي هي بي اكس شحال فيها؟ فيها جوج ديال لي زيليكترون حتى هي بحال هادي. يعني السهم الاول غادي يكون ايكال ا بلس ان دومي اي السبين الثاني اللي تيشوف لتحت ايكال ا موان ان دومي. راه نشوفوا لوربيتال ام ايكال زيرو يعني بي ايكغيك شحال فيها؟ فيها اس ايكال ا بلس ان دومي، فيها غير الكترون واحد. بالنسبه لبي زد اللي هي ام ايكال 1 شحال فيها؟ يعني السبين ديالها ايكال ا بلس ان دومي. انا ساليت لا كيسيون ديالي. دابا غادي ندوزو الكيستيون نيميرو 3. قالك représenter à l'aide des cases quantiques sa couche de valence. يعني خصنا نرسمو لا كوش دو فالونس على شكل ديال لي كاز كوانتيك. يعني هذا راه جاوبنا عليه تقريبا، هو اللي جاوبنا درنا لي كاز هنايا يعني 3. غادي نجي وغادي ندير هنايا كيفاش غادي ندير لي كاز ديالي هما هنا. يعني ندير لوربيتال الاولى قلنا هي ام ايكال زيرو يعني اس كنسميوها اس. هنايا ال ايكال 1 عطاتني 3 اوربيتال 1 2 3 يعني غادي تجينا هكا. فوالا هما يعني لي زيليكترون هادي بي اكس بي ايكغيك بي زد. واخا هو مطلبش منك السميه ديال لي زوربيتال ولكن ما فيها باس نديرهم. هنا اشنو قلنا في اس شحال كاين؟ عندنا جوج ديال لي زيليكترون 1 و 2. عاد ندوز لبي شحال فيها من الكترون؟ فيها 4 1 2 3 4. فوالا انا ساليت. غادي نجيو دابا نشوف الشق الثاني من السؤال شنو قالك كومبيان ديليكترون سيليباتير بوسيتيل. يعني شحال عندنا من الكترون سيليباتير؟ اون بالنسبه لي زيليكترون سيليباتير يعني الالكترون اللي بوحدو لي نون اباري. لي نون اباري عندي 2 1 2 يعني اون 2 الكترون سيليباتير. فوالا دابا تخيل معايا كنسولك شحال عندك من الكترون دو فالونس. يعني كنسولك شحال عندك من الكترون دو فالونس. عندنا
6 الكترون دو فالونس. نفرقوا بيناتهم، راه مجموعه ديال الطلبه كيسولهم على لي زيليكترون دو فالونس كيصحابهم هما لي زيليكترون سيليباتير. لي زيليكترون دو فالونس هما اللي عندنا في لاكوش دو فالونس، يعني عندنا 6 ممكن نعرفهم غير من هنا 2 بلس 4 هي 6. بالنسبه لي زيليكترون سيليباتير هما هادوك 1 2 يعني معاهمش واحد اخر. بالنسبه الى سولك على لي زيليكترون اونتي باراليل راه هما هادو، يعني اللي اباريي، يعني لي زيليكترون اباريي هما هادو تيكونوا جوج اباريي جوج اونتي باراليل جوج. تيكون سيليباتير كيكونوا هذا. الا سولك على كاز فيد يعني وحده خصها تكون خاويه. فوالا. بالنسبه لا كيسيون نيميرو 4 قال لك situer en termes de colonne de période et de bloc d'appartenance les éléments suivants. يعني عطانا واحد المجموعه ديال لي زيليمون، حنا خصنا نعطيو لي كوردوني ديالهم في الطابلو بيريوديك. خصنا نعطيو البيريود، نعطيو الكولون، ونعطيو البلوك، اش من بلوك لاش كينتمي. فوالا هاد لي زيليمون غادي نجمعهم في واحد الطابلو. بالنسبه لا كيسيون نيميرو 4 انا هنا درت ليليمون ديالي اللي عطاوني هما، غادي ندير لهم لا ستركتور الكترونيك حيت ضروري باش انا نبغي نجبد لي كوردوني خصني لا كوش دو فالونس. باش نجبد لا كوش دو فالونس خصني ستركتور الكترونيك. وهنا درت اللين ولا البيريود، هنا الكولون اش من كولون، وهنا درت البلوك. بالنسبه قبل ما نبداو في هادشي غادي نتفاهموا على واحد المجموعه ديال القواعد اللي عرفناهم في لا فيديو ديال كلاسيفيكاسيون بيريوديك دي زيليمون. عرفنا انه عندنا جوج ديال الحالات كيفاش ممكن نعرفوا لي كوردوني. يعني قلنا الاولى ان انفيريور او ايغال ا 3، وقلنا ان ان سوبيريور ستريكتومون سوبيريور ا 3. الاولى قلنا الا كانت تكتب لنا لا كوش دو فالونس على شكل ديال ان اس اكس، قلنا ان ار يعني الكولون رونج ايغال ا اكس. الثانيه قلنا الا كانت تكتب على شكل ان اس اكس عفوا ان اس 2 ان بي اكس، قلنا ان ار راها كتساوي لنا هي 12 بلس اكس. فوالا. بالنسبه الان فاش تكون ستريكتومون سوبيريور ا 3 قلنا لا ستركتور الكترونيك اون جينيرال يعني كتكتب لنا على شكل ان اس اكس ان موان 1 دي ايغريك ان بي زد. فوالا. افيك هنايا اكس شنو غتكون ار شنو غتكون تساوي ار ايغال اكس بلس ايغريك بلس زد افيك اكس ايغريك اي زد appartient à n. يعني ممكن يكون واحد الجوجات فيهم ولا وحده تكون تساوي زيرو، حيت ممكن تكتب ليا غير على شكل، ممكن تكتب ليا غير على هذا الشكل، ندير ار ايغال اكس الاخرين كيساوي زيرو زيرو، ممكن تكون تكتب ليا على هذا الشكل، ممكن تكون تكتب ليا غير على هذا الشكل. فوالا. انا غادي نجيو غادي نطبقوا هادشي، غندير واحد التطبيق ديال هادشي. اول حاجه فما عندك شي اليمون يقول لك عطيني لي كوردوني ديالو، غادي تجي وغدير لي لا ستركتور الكترونيك ديالو. بالنسبه لا ستركتور الكترونيك ديالو عندنا هنايا ليليمون الاول اللي عطاونا هو السوفر. السوفر زد ديالو ايغال ا 16، يعني عندي ان اس 2 2 اس 2 2 بي 6 3 اس 2 3 بي، وغادي نجي لهنا شحال عندي 2 بلس 2 4 6 10 12 شحال بقات ليا؟ بقات ليا 4 على 6. فوالا. يعني لا كوش دو فالونس ديالي فينا هي؟ لا كوش دو فالونس هي هذه، وبالتالي غادي نجي وغادي نطبق عليها، غادي نشوف شنو غادي نطبق. بالنسبه لان ايكال ا 3 غادي نجبدها غير من هنايا ساهله. بالنسبه للان كيفاش غادي ندير تنحسبها؟ عندي ان ايكال ا 3 يعني فين غنخدم باش من كا خدام في هاد الكال الاولى. انا كاين هنايا ستركتور لا كوش دو فالونس ديالي كتكتب على شكل ان اس 2 ان بي اكس، ها هي، يعني ار ايكال 12 بلس اكس. 12 بلس اكس ايكال هي 12 بلس اكس شحال؟ عندي اكس ايكال ا 4 يعني بلس 4 ايكال ا 6، يعني هنايا عندي الكولون 6. بالنسبه للبلوك، البلوك هو الاخراني اللي كتكون فيه اكس، يعني بي، يعني هنايا عندي البلوك بي. راه نشوفوا دابا
بالنسبه لليليمون الثاني اللي عطاونا هو لارغون. لارغون الزد ديالو ايكال ا 18. هنا عندي ان اس 2 2 اس 2 2 بي 6 3 اس 2 3 بي 6 عفوا هنايا 3 بي 6 فوالا 2 بلس 2 4 6 10 12 18. هنا لاكوش دو فالونس ديالي هي هادي حتى هي. علاش شحال كتساوي لنا ان ايكال ا 3 يعني هي اللين ولا هي البيريود عندها نفس المعنى. بالنسبه لار قلنا هي الكولون ولا هي الغونج ولا هي الفامي ولا هي الجروب بحال. هنا غتكتب لنا على شكل ان اس 2 ان بي اكس افيك اكس ايكال ا 6. يعني الا خدينا ار عندنا 12 بلس اكس يعني 12 بلس 6 هي شحال؟ هي 18 بكل بساطه. هنا البلوك يعني هو الاخر اللي عندي لا سوكوش الاخرى بي يعني هنا عندي البلوك بي. نشوفوا دابا ليليمون 3 عندي هو لو مانغانيز الزد ديالو ايكال 12. غادي ندير ليه لا ستركتور الكترونيك ديالو 1 اس 2 2 اس 2 2 بي 6 لا عفوا 2 بي 6 3 اس 2. بالنسبه لاكوش دو فالونس الا حسبت هادو راه عندي 12. بالنسبه لاكوش دو فالونس يعني هي هادي اللي عندها ان كبيره. الا جيت بالنسبه لان ايكال ا 3 يعني ان ايكال ا 3 فين تنطبق تدخل لينا هنايا يعني تكتب لنا على شكل ان اس اكس يعني هذه الاولى. الا خديتو طبقتي ليه هذه يعني ار ايكال اكس. فين هي اكس؟ هي هذه اكس ايكال 2 يعني هنا ار ايكال ا 2. غادي نجي دابا نشوف اش من بلوك. البلوك اللي عندي هو هذا الاخر اللي قلنا لاصقه في اكس يعني هو اس. دابا غنشوفو الكاتريام اليمون اللي هو تيتان زد ايكال 22. بالنسبه لا ستركتور ديالو تكتب على شكل ان اس 2 2 اس 2 2 بي 6 3 اس 2 3 بي 6 هنا عندي عفوا 3 بي 6 4 اس 2 3 دي يعني هنا عندي 2 بلس 2 بلس 6 هي 10 12 18 20. ولا ديما فين ما توصلوا عند 3 دي عرفوا هادشي راه دزتو راه 20. الا ما خرجش لكم 20 عرفوا ان راكم خاطئين. فوالا يعني شحال بقات لنا على 22 بقات لنا 2. لاكوش دو فالونس ديالي فين هي؟ لاكوش دو فالونس ديالي هي اللي عندها ان كبيره يعني هي هادي. غادي نجي دابا وغادي نشوف بالنسبه لان انا اش تساوي ان ايكال 4 ماشي ايكال 3. شي واحد يمشي يدير ايكال 3 هنا 3 راه هي ان موان 1 ديما اللي كتكون لاصقه في الدي راه هي ان موان 1 هذه خلوها عندكم في البال. واللي كتكون لاصقه في اف راه هي ان موان 2 يعني هنا عندي ان ايكال 4. الا هضرنا على ان ايكال 4 يعني هنا شنو عندنا؟ تندخلوا هنا في هذا الكا ولا في هذه يعني تندخلوا في هذه ان ستريكتومون سوبيريور ا 3. فوالا يعني هنا غادي نجي هنايا اللي غنطبق هذه ار ايكال اكس بلس يكغيك بلس زد. يعني عندي ار ايكال اكس بلس يكغيك بلس زد. غادي نجي وغادي نحسب هنا عندي اكس ايكال 2 يكغيك هي اللي لاصقه في دي ايكال 2 بلس 2 بلس زد ما عنديش حيت هنايا راه زد بقات ليا هي 4 بي 0 يعني هادي راه ما كايناش هي والو يعني هنايا 0 ايكال ا 4. فوالا يعني هنا كولون 4. بالنسبه للبلوك البلوك قلنا هو هي لا سوكوش الاخرى يعني لاصقه فيها اكس يعني شحال؟ يعني هي دي. فوالا دابا نشوفو السانكيام اليمون اللي هو لو فير. لو فير زد ديالو ايكال 26. غادي نجي عندي ان اس 2 2 اس 2 2 بي 6 3 اس 2 3 بي 6 4 اس 2 3 دي شحال؟ يعني هادو قلنا اللي قبل من دي راهم 20. شحال بقات لنا؟ بقات لنا 6. فوالا غادي نجي دابا لاكوش دو فالونس نحدد لاكوش دو فالونس ديالي اللي هي هادي. غادي نجي وغادي نديرها هنايا يعني ان ايكال شحال؟ ايكال 4 حيت قلنا اللي لاصقه في الدي راه ان موان 1 وبالتالي غادي نجي لهنا
غادي نشوف ار ان ايكال 4 تدخل ليا في هذا الكا. فوالا انا هنايا يعني ار ايكال شحال اكس بلس ايكغيك بلس زد. اكس بلس ايكغيك شحال 2 بلس 6 هي 8 بلس 0 هي 8. يعني هنا عندي 8 بالنسبه للبلوك هو هذا الاخراني، يعني لا سوكوش الاخرى اللي غادا اكس ايكال 6، وبالتالي عندي هنا البلوك دي. فوالا يعني خصني نعرف غير اش من انون فين كاين نخدم عليها. بالنسبه لليود بالنسبه لهاد ليليمون شويه طويل غادي نديرو ليه هو 1 اس 2 2 اس 2 2 بي 6 3 اس 2 3 بي 6 4 اس 2 3 دي 10. هنا عندي يعني 4 بي 6 5 اس 2 4 دي 10 5 بي. غادي نجي نحسب بعدا هادشي. عندي قبل من الداي عندي 20 واللي في الداي 30 36 38 48 شحال غنزيد عليها باش نوصل 53، يعني غادي نزيد 48 غنزيد 5. فوالا يعني هنايا لا كوش دو فالونس ديالي هي اللي عندها ان كبيره، اللي عندها ان كبيره يعني هي هادي 5 اس 2 وغادي. فوالا يعني هادي هي لا كوش دو فالونس ديالي. دابا غادي نجي وغادي نشوف ان ايكالا شحال ايكالا 5 راه هي اللي لاصقه في اس. بالنسبه لي لاصقه في دي قلنا هي ان موان زان. بالنسبه للكولون اش من كولون يعني انا كاين في 5 كتنطبق عليه هاد القاعده، يعني غادي نجي وغادي نخدم ار ايكالا اكس بلس ايكغيك بلس زد. اكس ايكغيك زد يعني 2 بلس 10 هي 12 17. فوالا بالنسبه للبلوك اش من بلوك الاخر اللي عندي قلت لكم اللي في الاخر، يعني اللي في الاخر اللي عندي هو 5 بي. فوالا يعني البلوك بي يمشي شي واحد يدير دي. هنا الدي راها ساتوري، يعني في لاكوش دو فالونس ديالها راها ممكن نحولها لهنايا حيت راه الوجين. بالنسبه لهاد كات دي غير هو باش تفهموا يعني باش تستوعبوا كيفاش هذيك علاش تنخالفوا لا ريغل دو كليشكوفسكي. هنا ما يمكنش تستوعبوها، يعني حتى الاس 6 ان شاء الله الناس اللي غادي يديروا اللي غيتبعوا الشيمي غادي يقراوها في الشيمي دو كورديناسيون وغادي يشوفوا علاش كنحولوا هاد 4 دي 10 كنديروها قبل من 5 اس 2، يعني كنرجعوا هادي لهنايا. فوالا حتى هادي راه صحيحه، هادي راه كوش دو فالونس، غير هو بالنسبه لي زالوجين تنكتبوهم على شكل 5 اس 2 5 بي 5. دابا بالنسبه للبلاتين، البلاتين زد ايكال 78. هنا غادي نجي وغادي ندير ليه لا ستركتور الكترونيك ديالو. هنا 1 اس 2 2 اس 2 2 بي 6 3 اس 2 3 بي 6 4 اس 2 3 دي 10 4 بي 6 3 عندنا 5 اس 2 4 دي 10 5 بي 6 6 اس 2 4 6 اس 2 4 اف. هنا بالنسبه لاف عندي فيها كتهز 14. فوالا يعني وغادي يتبعها لنا هي 5 دي. بالنسبه للناس الا ما كنتوش حافظين لا ريغل دو كليشكوفسكي وانا متاكد الاغلبيه ما يمكنش تحفظها الا بعد التمرن، يعني كتولي متمرن في داك الشيء. دير الشيمه ديالك بالزربه راه ما غتعطلكش وغادي تمشي في هذا الشيء مزيان بالزربه، يعني تتبع غير الشيمه ديالك ديال لا ريغل دو كليشكوفسكي. راني وريتها لكم في الفيديو ديال ستركتور الكترونيك ديال لي زيليمون. بالزربه غادي طير على داك الشيء. هنا عندي قبل من 3 داي عندي 20، يعني الداي هي 30 36 38 48 بلس 6 48 هي 54 56 56 الا زدنا عليها 14 غتعطينا 70 70 شحال بقات لنا على 78 هنا بقات لنا 8. فوالا دابا غادي نجي وغادي نشوف هادي بالنسبه لاكوش دو فالونس هي اللي عندها ان كبيره ما تبرز لك لا اف لا دي لا والو. غادي نجي من هنا من الاخر وغادي نشوف شكون هما، يعني شكون هي اكبر ان اللي كاين هنا في الاخر عندي هي 6. ها هي غادي نجر من هنايا هذه هي لاكوش دو فالونس ديالي. فوالا يعني بالنسبه لهاد 4 اف
14 حتى هي كنرجعوها، ولكن قلت لكم السبب علاش باش ندخلوا في لي ديطاي داكشي ما غاديش تستوعبوا دابا. يعني داكشي تيبغي شويه حتى تزيدوا شويه في النيفو. بالنسبه للكات اف 14 يعني نقدر نرجعها لهنايا، ولكن حتى هكا راه ما كاين فيها حتى شي مشكل. هنا غادي نجي دابا عندي ان شحال كتساوي، راه هي اللي حدا اس. بالنسبه واحد القضيه غادي تعقلوا عليها اللي تتكون حدا اف راه ان موان 2. انا غادي نكتبها لكم هنايا اللي حدا اف راه ان موان 2، هذه هي تتكون حدا اف. بالنسبه اللي حدا دي راه ان موان زان. ديما هادو عقلوا عليه. اف و دي فوتو ما تبقاوش تهزوا من حداهم، الرقم اللي حداهم ما تبقاوش تهزوا، حيت غالبيه الطلبه كيغلطوا كيسحاب ليهم هذا هو ان ولا هذا ولا هذا ولا كيتلفوا بيناتهم. ديما ولا سير حدا اس، تاخذ اللي حدا اس يعني هو الاول في لاكوش دو فالونس. ديما كتلقى اس هي الاولى في لاكوش دو فالونس، غادي تهزها وغادي تحطو يعني هنايا ايكال ا 6. ها هي. بالنسبه للار دابا ار عندي ايكال اكس، يعني هنايا 6 غادي نطبقوا هاد القاعده، يعني هي اكس بلس ايكغيك بلس زد. هنا الا درت ار ايكال اكس بلس ايكغيك بلس زد شنو كيساوي لنا اكس شحال كتساوي؟ اكس هي اللي لاصقه في اس، هنا 2 ها هي 2 بلس ايكغيك شحال كتساوي؟ ايكغيك هي اللي لاصقه في دي ماشي هي اللي لاصقه في اف ما داخلاش عندي في القاعده وبالتالي ما نذكرهاش، نسى هذه راه كاينه يعني نقصها 14. هنا عندي شحال 8 ها هي ديال ايكغيك بلس بالنسبه للزاد شحال كتساوي؟ هنا راه باقي نكملوا يعني راه كاينه واحد 6 بي 0 وبالتالي هذه ما غاديش ما داخلاش عندي حيت باقي ما درتش ساتوراسيون ل 5 دي 8. فوالا يعني هنايا غادي نجي غادي نعطيها 0 ايكال ا 10. يعني هنايا عطاتنا 10 واخا ما بيناش هنا 10 وهنا 6. بالنسبه للبلوك هو دي هو الاخر ديما يعني هنايا البلوك دي. فوالا بالنسبه لواحد القضيه امتى ما يمكنش ليا نرجع هذيك دي نرجعها قبل من اس، يعني بحال هذه علاش ما نرجعش؟ قلت لكم نرجعوا كات اف 14 رجعوها لهنا، ولكن 5 دي 8 ما قلت لكم ما نرجعوهاش. علاش؟ حيت باقا ما ولات ساتوري. فاش غتولي ساتوري نقدر نرجعها ما تبقاش داخله ليا في لاكوش دو فالونس. يعني ديما فين ما نبغي نرجع دي ولا اف نبغي نرجعهم قبل من اس خصهم يكونوا ليا ساتوري، الا ما كان ساتوري ما كنرجعوش.